رايحة تخدعيهم نهار ديري لهم هذا le plat ويحسبوها كفته تاع دجاج، بصح هي des boulettes تاع chou-fleur ب une sauce blanche تقتل بالبنه، بنص صدر تاع دجاج وشوية شوفلور. تبع معايا للاخر وديري لهم un bon عشاء. اولا عندي راس الصغير تاع شوفلور، رحيتو كيما راكم تشوفوا، ما حبيتش نطيبو parce que الريحة تاعو تجي قوية. بعدها رحيت حبه بصل، نحيت النص تاعها والنص اللي بقى رحيت فيه نص صدر تاع دجاج وفرغته على الشوفلور. زدت حبه بيض مع les épices نكتبها لكم، وبننت بجبن المثلثات تاع Tartino Excellence. هذا يجيب 3 fromages وبنتو بنه، حطيت زوج كيما راكم تشوفوا وشوية chapelure وعجنت الخليط نتاعي. شكلت des boulettes ودرت فيهم شوية فرماج من الداخل، وما تقدروش تتخيلوا شحال الكمية اللي تخرجها لكم. انا خرجت لي 42 حبه. وفي شوية زيت وزبده قليت les boulettes نتاعي حتى نتحمروا مليح. بعدها نحيتهم بجهة وجيت نوجد la sauce البنينه نتاعي. في نفس الطاجين قليت البصل اللي بقالي مع شوية زيتون، بعدها ملحت وتبلت ودرت شوية فرينه، وكي بدات تعقد زدت la crème fraîche مع مغرف كبيرة من le fromage تاع Tartino Excellence، هذا اللي مخدوم بليمون. باش تجيني la sauce مفرمجه وعاقده زدت les boulettes مع وريقه رند وخليتهم يتكتكو غير شوية، وابن plat تاع شوفلور راهو واجد. ما يجيش خلاص فيه بنة شوفلور وبزاف بنين، غير جربوها لازم انتي متاكدة رايح يعجبهم. وهذا ما كان.